المهم الغزالات احنا غاديين خارجين ان شاء الله، انا وبنتي غادي نمشيو للاكسيون، نمشيو نشوفوا ماذا يحدث في اكسيون منذ سنوات. شحال هادي ما خرجناش، تقريبا بيني وبين اكسيون وقلا ما عرفش شي شهرين ولا 3 شهور هادي ما مشيتش ليها. والمهم اليوم غادي نمشي ليها ونطل نشوف واش كاين فيها. خاصني شي حوايج نتقداو من تما، وانتم معايا الا بانت لي شي حاجه كتستحق انها تفيلما راني نوريها لكم ونبارطاجيها معاكم ان شاء الله. المهم خليكم معايا، حنا غاديين بجوجنا انا وبنتي، ها هي كبيره ولا العقل. لا سمين بروشان غدير 15 عام وانا غنشرف. البنات قالت لكم حتى هي بغات دير قناه في اليوتيوب، قلت لها طفرات امك في اليوتيوب. طفرات امك في اليوتيوب عاد طفريتي. المهم قالت لك بغات دير قناه ديالها في اليوتيوب، غتدير في هذاك الشيء ديال الاغاني وهذا الشيء، وقلت لها تلاها فيها علاش لا الا تلاها. سي دوماج بغينا ندير شي ديال الموسيقى في الطوموبيله، قال لك في اليوتيوب ممنوع ديري الموسيقى. واي بيكوز علاش مانع الموسيقى زعما لي droits d'auteur. Tu mets des musiques de TikTok. Mais je connais pas les musiques de TikTok. Hein? Mais c'est des musiques normales en fait. Des musiques normales. Ouais, mais t'as pas le droit dans YouTube. Oui, t'as mais pas des le fois droit. c'est des musiques modifiées. C'est-à-dire Par exemple, il y a des gens, ils modifient des musiques que tu peux utiliser après. sur quelle chaîne il faut aller chercher ça? Mais sur n'importe quelle chaîne, tu tapes la musique, tu marques truqué ou quelque chose dans le genre et tu l'auras. Bah sinon نغنيو بوحدنا. chante. Elle sait bien chanter mais ما بغاش تغني. كتعرف تغني، عنده واحد الحلوق يصب الشتا، غتغني تصب الشتا. باي شونتي بلو n'est-ce pas? Allez, vas-y, chante. Chante. Je commence. Non. Comme si je n'existais pas. Aïcha. بون ما بغاش تغني، صوتها زوين. ملي كتغني صوتها زوين، صوتها شحال زوين. ملي كتبدا تغوت وناري، ملي كتبدا دير الحيحه في الدار عندها واحد الصوت عندليب. ملي كدير ليا السوق في الدار كدير سكوندال، تطلق واحد الصوت، واحد الوعوعه والله. قولوا لي واش البنات عندكم كلهم دايرين بحال هكا في هذا السن هذا؟ قهرتني، غلبتني. كيس tu veux acheter toi? Je sais pas. quoi? جايبه معاها بسطامها مونطر. Non, mais c'est juste avant. جايبه معاها بسطامه زعما راه غتشري الدريه. Alors tu payes. وي سي سا جبدي خالصه. هي كتجمع الفلوس، تعطيوها شي حد الفلوس ديالها والفلوس دانيفرسير وكلشي كتجمع متخزنهم، وملي نخرجوا حنا للمغازا كتقولي خلص. Bah oui. Non, non. T'as tes sous? Mais de toute façon, j'ai pas assez, j'ai que 6 ou 8 euros. Bah, tu achètes avec 6 ou 8 euros. Chérie, 5 ou 6 euros, baraka عليك. T'as pas besoin de plus. L'argent, ça se mérite. الفلوس ما كطيحش من السما. Travailler. 1, 2, 3, come on! ندير الماسك البنات، مازال الماسك ضروري، مازال الماسك اوبليغاتوار، دونك لو ماسك. ايوا الماسك ما عادش كندير الباكياج، نمشي مع الماسك.
Voilà pourquoi il faut mettre de maquillage. Ouais, faut pas mettre de maquillage. Ça sert à rien. Bon, allez. Il est combien هذا؟ 1,99€. كاينين زوينين السنيطقات هادو. دونك 1,99€. Bah, tu la veux elle? Oui, je mettrai la vidéo. كاينين بزاف ديال لي بواطا بيجو هنايا. شحال زوينه هادي. انا بغيت هاد لي طابي هادو، كنت خديت منهم واحده في الكحل بحال هكايا، وبغيت نزيد عاوتاني واحده اخرى. هاد اللون تا هو زوين. كنت cette couleur elle est belle elle. Oui, c'est mieux que celle-là. Ah ouais, le problème c'est que j'en ai une comme ça. Ouais, tu la donnes. Ah bon? Et tu peux prendre des tapis pour venir dans la chambre, et puis j'aime pas trop, c'est trop tard en fait. Ça c'est bien, c'est bien. Oui tiens, regarde. حاطين داكشي زوين. هاد لي كادغ هادو بحال هكا. avec les strass à 2,99€. زويونين هاد. كاين في هاد الشكل. T'avais le cadre? C'est dommage ما حليهمش. هاد لي بواطا بيجو تا هما شحال زوينين هادو. كاينين في الكحل وكاينين في الكري. دايرينهم ب 1,95€. كاملاش 2€. عجبوني انا. شو هاد لي وسط عليه كوسين زوينين هادو تا هما. كاينين بحال هاد الشكل وفي الكري. هي ديال شي ملوينات زوينين. نقلب. سي فو. هاد لا كولور زوينه aussi. هادو تا هما زوينين هادو ب 3,39€. 3,39€ كاينين زوينين في هاد اللون هكا. يا لو غري 3,39€. كاينين في الكري، كاينين في البيج، كاينين في الكريم. عجبوني هادو صراحه. حاطين مخدات زوينين. هاهما هادو en velours دايرينهم 4,95€. pareil gris ou beige. Panthère. Le panthère aussi. شو هاد لي بو هاد ديال لي بلونط غراس شحال زوينين اوسي. دايرينهم في لي كوكياج 2,79€. كاين في اشكال. هادو تا هما زوينين 2,49€. هادو عجبوني. en pot de pierre. الاشكال ديالهم زوينين هادو.
عجبوني انايا فيهم هاد لو دوغي مبو هنايا. شوف هاد الاشكال هادو. اي انا بقى غادي نشرشي هادو شريت منهم انا افون زوينين، هادو زوينين عندهم الدجاج ديالهم مزيان. شافي السلام Lesquels? صح ليكال سلام جوني Je préfère celle-là. هادو زوينين حتى هما. شوف هاد لي فوطو فوق هادو شحال زوينين حتى هما، دايرينهم ب 2.49€، فيهم في لو دوغي وفيهم في الكحل، في الكحل وفي لو دوغي. هادو لي بلا باغ كونطخ جو سي با اش ديري فيهم هادو ابار هاد لي فروي دايرينهم اون دوغي اي اون نوار 7.49€. ابري كاينين هاد لي فوطو فور هادو تا هما، سا سي اون لامب هادي، هادو دي لامب هادو بولات اورينتال زوينين هادو. ميم لي فوطو فور زوينين، كاينين حتى الكبار 2,89€. Un truc comme ça pour mettre l'ensemble. Lequel? Les petits là. Ouais. Il faut ça. Oui. Ça, oui. Ouais, c'est obligé. Je préfère en vert. Je préfère le vert. Je peux? Tu l'as pris en vert? Oui. Eh bien, il était mieux celui-là. Ça fait un peu rustique. Oui, ça va mieux avec ma chambre. Eh oui. Je préfère terminer. ابخي حاطين عاوتاني هاد لي بلاطو هادو زوينين ونصين. لي بلاطو بواني ميتال زوينين هادو قاصحين صحاح جو في دير. هاد صوينيات منهم مرايه منهم صينيه. اليوم حاطين داكشي زوين عجبني. هادو لي بلاطو ميغوار ماشي تديري فيهم، سي سا البروبليم. هادو عجبوني، انا خديت منهم وحدين كبار مي الصغار لاش يصلاحو pour la décoration. Ça oui, pour mettre les petites bougies comme ça. Mettre des petites décorations, les bougeoirs et tout ça. Mais on en a pas déjà un comme ça? Un grand? Oui. Oui, mais ça c'est un petit pour la décoration. Ouais, après ça fait trop. Non? هادشي ديال لي بوجي هادو شحال زوينين هادو. Les bambous et le thé blanc. Et là c'est quoi? À la menthe. La menthe. 1,99€. هادي لوتوس، هادي الورد. Là, elle est plus jolie. زوينين هادو زوينين هادو. سي C'est trop floral. C'est Ouais. bien en été. Ou en printemps. Et puis ça en été. ça c'est verveine. زوينين في الديكور وفي حتى في لو بارفي. شحال زوينين. Ouais. Zogora Oasis. زاغورا. Ouais. Chevalière, je sais. Ça donne envie de voyager. Direction le Maroc. Marrakech. شوف هاد لي بواط بيجو هادو شحال زوينين تاهما يعجبوني، من بنتي ما بغاتهمش. دايرينهم 2,68€. 62.
البنات هادو اللي كيبغيو يبوكليو شعرهم سا سي تري بيان. هذا بور بوكلي لي شفو، هذا كنديرو انا وبنتي، كنلقاش دائما مي تري بيان. لو سيروم هذا ديال لوي دارغون دايرين فيه الزيت ديال الارغان، صالح بيان جو سي با. البنات انا هذا الشيء علاش كنجي انايا لهاد الاكسيون هادي على باز باش اكتشفت انايا اكسيون على قبل هادي الزريعه. دونك كنجي لها ديما هنايا، فوالا ملي كتكون كاينه بزاف راه كناخذ منها جوج، ملي كتكون قليله كناخذ لهم كلشي. شنو كاينين هادو زوينين حتى هما، كاينين في الكحل مونطخ لو بلون، كاين في البلون في الكحل. برون لي دو مونطخ. Si ça tombe, je te jure. مي نو سا با طومبي. زوينين هادو في الالوان بجوج، دايرينهم ب 8.95 دايرهم 8 اورو 95. دايرين هذا سي دي بلاطو ديكوراسيون زوينين هادو اللي حنا ندير فيهم اتاي وهذا. هادو كانوا دايرينهم شحال هادي. Est-ce qu'on peut prendre ça s'il te plaît? C'est où ça combien? هاد الزواقه هما خفاف بالمقارنه مع الثانيه ديال المغرب، خفافين دايرينهم حتى في مدورين، زوينين هادو. دايرين هاد البلاطو هادو ديال الحلوى، هادو جايزيت ابخوندر واحد منهم. كان عندي ديال الدجاج قاصحين، تا هادو زوينين تا هما. دايرينهم ب 9.95 هادو، وهادو نو هادو ب 4.95 هادو الصغيورين، زوينين هادو. Je crois qu'ils vont nous laisser passer, mais non, mais non, mais non, mais non. Allez. Bah, les salines en action, hop, Inch'Allah, on va à... On va où? Kiabi? Je sais pas. Tu t'as. Non, rien. Non, pas Kiabi, on va à Stokomani. Ah, mais faut savoir. On va pas à Kiabi du coup? بغات تمشي لكيابي، بغات تمشي لستوكوماني، بغات تمشي لكيابي، بغات تمشي لستوكوماني. فين غنمشيو؟ Je sais pas. Bah moi, je vais à Stokomani. Ça fait longtemps qu'on n'a pas été. Et on ira à Kiabi aussi. Mais quelle heure? 16h40. عند الإشارة تكون الساعة شحال في الساعة شحال في الساعة attends je vais te le dire il est 16h48 16h48 هي شحال 5 بقى القسمين donc ça nous laisse 2 heures de temps pour faire encore un magasin. De quoi? Je sais pas. Ça se ferme à 19h, enfin le confinement c'est à 19h. Ouais, 19h. Ouais, donc ça va. Donc il est 17h, on nous laisse 2 heures. البنات اللي كيعرفوا هذا اللي كاينين هنايا في فرنسا كيعرفوا هاد ستوكوماني، اللي ما كيعرفهاش راه سي ماغازان كيديروا فيه من كل شيء، فيه الحوايج، فيه المواعن، فيه كل شيء، وفيه لي مارك، وفيه لي فان سيري. داكشي كيكون فيه الثمن ما غاليش، مي فيه الحوايج زوينين وفيه الحوايج تاع لي مارك تاع ميم لما قلت جو بونس داكشي اللي ما كيتباعش ليهم، ولا الفان سيري، ولا كتكون فيهم دي بتي ديفو ولا هذا كيبيعوه ليهم هنايا، وديكو كيبيعوا الثمن ديالهم مرفق، وكيكون فيه داكشي زوين. المهم هانتوما معايا، هادشي فيها داكشي ديال الجردة ديجا. هادو زوينين، هادو عجبوني انايا لي بول.
دايرينهم ب 7,99€. باش نزوقوا الجردة. Si je pouvais le mettre dans ma chambre, moi je le mets dans ma chambre. Dans mon jardin. Ça aussi. كمان تاع لي زوان اللي بغا يدير فيهم فراخ. Je le mets dans ma chambre. تاع لي طوختي كنزه الفكار انا هادو ندير مع فكيرنا تاع عندي تاع بصح 3,99€. شو هادو لي طوابلات صغيورين لي طابل غوندو ميتال. ابخي دايرين هادو لي لونتيرن سولير كيخدمو غير يخدمو بالطاقه الشمسيه. هادو اللي بغا يديرهم في الجردة ولي ميتروسا Mais dans l'herbe. Ouais. pour les planter. كاينين منهم بزاف ديال الاشكال. عجبوني هادو ما غاليينش كاع دايرينهم 2,99€. فوالا سي دي سولير سا مارش الطاقه الشمسيه. هادو تا هما ابخي كاينين هادو زوينين تا هما زوينين. هادو في الليل يشعلوا كيديروا لا لوميير دامبيونس زوينين. هادو تا هما زوينين لي شومبر تاع الدراري. كاينين هادو عاوتاني هاد الالوان اللي خارجين هاد العام هما الكحل عاوتاني. هادي لامب بحال هاد الشكل. كاينين في الدوغي بحال هكا دايرينهم ب 5,95 يعني 6€. هادو معرفتش شنو هما. المهم عندهم الحوايج هنايا، عندهم لي مارك هنايا بحال هاد كابورال باغ اكزومبل. هاد كابورال لي طاي الصغار اللي ما كيتباعوش. ابخي عاود كاين عاوتاني كابورال انكور غاليين الثمن، نديرهم 12,99. بحال هادي عاوتاني جيرار باسكي ولا باسكي لا كوني با. ça encore كابورال عاوتاني داير فيه كسيوات زوينين هادو للصيف. ميم هادي البروبليم هو كانت ب 69€، شحال دايرين هنايا ب 19,99. الثمن الاصلي ديالها هو 69. كيكونوا هادو الالوان اللي ما كيتباعوش ليهم ولا لي طاي اللي كيكونوا صغار. كاين ايطام، هاد شوي ايطام عاوتاني مورغان اللي مارك تاع ديزني. كاين عاوتاني كامايو. ابخي عاوتاني جيرار باسكي. عاد في لي شوسيور عاوتاني ها كاين بوما، كاين ليفيس
Après pareil, les prix 29 €, 49 par rapport au magasin Khalkhaz. هذا عاوتاني اللي تجين pareil Jennifer. Ça c'est la cité. Mime 42. الأسفل ديالهم ما غاليينش. Voilà 14,99 000. Après même الملابس الداخلية لي فيست جيرار باسكي عاوتاني شوف هاد لي فيست لي دودون عاوتاني دايرينهم 39,99 34 زوينين. فيستاس ديال الكبير دي فيست دو كير دايرينهم ب اللي ما كاينش الثمن ابوار 3,99 €. انفينيتيف امبرو لوتو لي دوسو عاوتاني كاينين كاع لي مارك. كاينين كاع لي مارك. كاين كوكاي هاد لا لانجري زوينه تاع كوكاي. كاين هاوية جيرار باسكي تا هي عندهم لا بون كاليتي. هادو عندهم شوف شحال زوينين. لابس داخليه الزرق شحال زوينين هادو. كاين هادو لا سيتي عاوتاني. كاينين هادو تاع مانوكيا. اش كاين عاوتاني؟ كاين عندهم ديم جو بونس اوسي. وي عندهم لي كولون باغ اكزومبل. هانت عندهم ديم ما مخشول. هانتوما البنات عندهم الصباغات ديال الشعر. فرانشمون الاثمنه كاع لي مارك والاثمنه ما غالياش. هانتوما لي باليت باغ اكزومبل ب 3,90 €. شوارزكوف 4 €. اش كاين عاوتاني؟ كاين غيفلون عاوتاني حتى هي دايرينها ب 2,90 €، 3 €. كيرانو غيفلون عاوتاني. كاينه لا كولوراسيون فيجيتال تاع شوارزكوف حتى هي ما غالياش. كلشي ماكسيموم 6 € لا كولور. فري هادو لي كومبريسونتور كاينين في لافاني خوي روج زوينين في المنظر وفي صاوي بور لا شامبر. Au lieu de l'encens et tout ça, on aurait pu prendre ça. Ça fait longtemps. Bon, ça fait longtemps que j'ai notre client. Ça a changé. Oh, ça. Tiens. حتى الحوايج زوينين. حتى هاد الكسيوات زوينين هادو لي كولور بور ليتي 15 €. Ouais, mais pas ici, à côté. Pyjamettes.
الملابس الداخلية. شحال زوينين هاد الالوان هادو، سي بور لا بلاج، لا بلايا، البحر، مايوات. زوينه هاد البيجامه هادي، زوينه هادي. لا Voilà. ensemble. J'ai toujours rêvé d'avoir un truc comme ça. L'assemblement comme ça avec ce genre. ماما الدنيا خاويه. خيري غيون يصومي كاينش الناس بزاف مزيان بوري بيبي. شحال زوين هاد الصاك. هذا زوينين هاد لي تينيس هادو بور طول لي جور. شوفوا هادو شحال زوينين. الوغ زالت نتقاسم معكم المشتريات ديالي اللي شريت من اكسيون. داكشي اللي شفتوني، كاينين شي حوايج شفتهم وخديتهم، كاينين شي حوايج اللي شفتهم وما خديتهمش. المهم هادو هما المشتريات اللي خديت من اكسيون. انا غنتقاسمهم معكم دابا. المهم خديت منهم هاد المخدات هادو كيف ما شفتهم، هادو خديت منهم هاد الجوج هادو في الكري، عجبوني. ما عرفتش فين غنديرهم، واش نديرهم في الصاله ولا نديرهم في بيت النعاس، جو في فواغ. المهم هادشي داكشي اللي خاص الحمام ولا هادشي. بون قلت لكم هذا خديتو الكونديشنر هذا ديال تاع لابري شامبوان ديال الكوكو، هذا اللي قلت لكم زوين هذا وريحته زوينه. هاد السانسيلك اللي قلت لكم الدريات هذا بور بوكلي لي شفو، اللي عندها لي شفو بوكلي وعندها لي شفو فريزي، هذا سي بوكلي لي شفو من داكشي. و سي ان سوين سون رانساج، هذا ديريه وما تيتغسلش، سي بحال مهم زوين. انا كاع لي سوين سون رانساج كنديرهم كيغديو الشعر. قلت لكم خديت هذا اللي وريتكم الفينيغر ديال الميناج، هذا زوين تا هو فيه ريحه لا لافوند. ابخي هادو فوطات بلا ما نوريكم. خديت هاد المنجاره هذه لولدي الصغير، فيها 4 في وحده، يعني فيها وريتها لكم هذه في المغازه. المهم هاد الصابون هذا قالوا لي عليه مزيان، انا ديكو خديته غنجربو. وخديت هاد الشميعات هادو فيهم ريحه القرفه. بنتي خدات هذا، قالت لك بغات دير فيه لونسون، خدات هذا حتى هو غديرو في البيت ديالها، فيه ريحه لي فروي روج لي زيبيس. خدات عاوتاني هادو حتى هويا الشموع اللي كتكون فيهم الريحه، ريحته زوينه، غديرهم في بيتها. وخدات قالت لك هذا دير فيه لا بواطا بيجو، حيت هي كلشي كتلوحو في نيمبورطو، كلشي الزبل كتلوحو بارتو. ابخي خديت هادو اللي وريت اللي شفتو معايا فيهم لي بلونط تاع البلاستيك، نديرو بهم ديكوراسيون. خديتهم جوج مختلفين.
خديت هاد لي بواني هادو تاع لابورط غنديرهم في واحد الموبل نشوف اسكو سا با دوني ابري ونقولها لكم. خديت هادي اللي هي يا كيديروها لي ديكوراسيون، انا خديتها باش نديرها تحت الطاجين. المهم خديت هاد الزريبيه هذه كيف ما قلت لكم، عندي وحده الفوق غادا ندير هذه هي الثانيه في بيت النعاس. خديت الزريعه انا على قبل هذه كنمشي لاكسيون، انايا اكسيون دخلت لها على قبل الزريعه. المهم خديت منها جوج. اش خديت عاوتاني؟ خديت هذا البلاطو هذا اللي وريتكم قبيله. المهم خديتو باقي يلاه وصلت بيه لاكاس بدا تيديروا لي كيتبوجاو لي هاد لي بيير ولا ما عرفت شنو هما اللي دايرينهم فيه. ديكو فوالا الدريه راه ماشي صحيح هذا الا بغى يدوز بيه بنادم واحد شويه ديال الوقت يديكوري به شويه ومن بعد يحيدوه. المهم انا خديتو غندير فيه هاد لي سونتور هادو اللي عندي نيت كنت واخدهم يمكن من تما كاينه نيت، وندير فيها هاد لا بلونط هادي حتى هيايا فوالا. ندير بهم من الديكوراسيون نحطهم في شي قنت بحال هكا. فوالا هادو هما المشتريات ديالي اللي خديتهم من اكسيون. المهم كان هذا هو الفيديو ديالي اليوم اللي اشتركت معكم، كنتمنى يكون عجبكم، يكون ما كانش ثقيله على قلوبكم. ولا عجبو الفيديو ديالي ما تبخلوش عليا بلايك واشتراك، ودير لينا لايك واشتراك ويبارطاجي مع خوتو وخواتاتو. السلام عليكم، والى اللقاء في فيديو قادم ان شاء الله على قناه كنزاني، والسلام عليكم.